قبل ما نبدأ قصتنا الجميلة النهاردة ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل الفيديوهات اللي احنا هنعملها مخصوص عشانكم. يلا بينا يا أطفال نسمع قصة جديدة وممتعة ونتعلم منها درس جديد في قناة 24 ساعة مع طفلك. يلا بينا. كان يا مكان ولا يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. كان في ثعلب مكار ماشي في الغابة وكان بيدور على بير عشان يشرب منه، وكان عطشان جدا. فضل يمشي يمشي ويدور على مية عذبة جميلة عشان يشرب منها، وفجأة يا أصدقائي لقى قدامه بير كبير جدا وفيه مية جميلة. فرح الثعلب جدا وقعد يتنطط من الفرحة وقال أخيرا لقيت مية وهشرب. ومن كتر ما هو بيتنطط وفرحان وقع في البير من غير ما يقصد، ووقع تحت خالص في البير يا أصدقائي. بس فضل يشرب ويشرب ويشرب، أصل هو كان عطشان جدا والمية اللي في البير كانت جميلة. وبعد ما شرب يا أصدقائي وخلاص بقى شبعان وبطنه اتملت مية من كتر ما هو شرب، قعد يفكر ويقول طيب أنا ازاي هطلع دلوقتي؟ وقعد يصرخ يا أصدقائي ويعيط ويقول الحقوني الحقوني، أنا الثعلب المكار، أنا واقع في البير، الحقوني الحقوني، حد ينقذني حد ينقذني، أرجوكم انقذوني. تعالوا نكمل قصتنا الجميلة ونشوف هيحصل ايه. وبعد فترة يا أصدقائي جم الماعز وكانوا عطشانين قوي وعايزين يشربوا من البير، وهم بيقربوا عشان يشربوا من البير لاحظوا ان في صوت جاي من تحت واستغربوا قوي وما كانوش عارفين الصوت ده جاي منين. ولما قربوا اكتر من البير شافوا انه في جوه البير ثعلب وواقع جوه. راحت الماعزة بصاله وقالت له انت يا ثعلب، انت عندك مية تحت ولا ايه؟ رد عليا. راح الثعلب رد عليها وقال لها أيوة، أنا عندي مية حلوة أوي تحت، تعالي يا معزة اشربي. وقعد يفكر يا أصدقائي الثعلب وجات له فكرة إن هو يخلي المعزة تنزل تحت وبعد كده هو يطلع. وقعد يا أصدقائي يقنعها ويقول لها انزلي يا معزة، انزلي تحت عشان تشربي، ده في مية جميلة ومية كتير. وفجأة يا أصدقائي المعزة صدقته ونزلت البير عشان تشرب. وأول ما نزلت المعزة يا أصدقائي وقف الثعلب فوق ظهرها ونط بره البير. والمعزة استغربت قوي، هو ليه الثعلب عمل معاها كده؟ والمعزة زعلت قوي يا أصدقائي وخافت وقالت له حرام عليك، طب استنى أشرب وساعدني واطلع بره زي ما أنا ساعدتك إن أنت تخرج. والثعلب يا أصدقائي بصلها كده باستهزاء وقال لها أنا ما عنديش وقت استناكي. وسابها ومشي من غير ما يساعدها. وفضلت المعزة المسكينة يا أصدقائي تحت وعمالة بتصرخ وتقول الحقوني. وبكده يا أصدقائي نتعلم من قصتنا الجميلة دي إن إحنا لازم نخلي بالنا قبل ما نعمل أي حاجة، وناخد بالنا كمان من الناس اللي ممكن تدلنا على الخير واللي ممكن تدلنا على الشر. وكمان اوعوا حد يعمل زي ما الثعلب المكار عمل مع المعزة ويوقع الناس في الشر، لازم كلنا نعمل خير ونساعد بعضنا. اكتب لنا في التعليقات اللي خلى الثعلب يقع في البير في الأول، وإيه كان مصير المعزة لما صدقت الثعلب المكار ونزلت البير عشان تشرب. واكتب لنا في التعليقات إيه أحسن قصة سمعتها في القناة واتعلمت منها إيه. ودلوقتي هنشوف صور أصدقائنا الحلوين والمتفوقين، متفوقي مدرسة الياسمين الخاصة. عبيدة ولد مجتهد ومميز وبيحب التعلم ودايما بيحاول يكون أفضل وعنده طموح كبير وبيفرح ماما وبابا بنجاحه وبيحب قناة 24 ساعة مع طفلك. وزينة بنت شطورة جدا في المدرسة وبتسمع الكلام ودايما مجتهدة وبتحب ماما وبابا وبتحب قناة 24 ساعة مع طفلك. ومالك ولد شاطر ومجتهد وبيحب المذاكرة ودايما بيسعى يكون من الأوائل وعنده عزيمة قوية وبيفرح ماما وبابا بتفوقه وبيحب قناة 24 ساعة مع طفلك. وعبد الرحمن ولد مجتهد وذكي ودايما بيحب يتعلم الجديد وعنده عزيمة قوية وبيفرح ماما وبابا بنجاحه وبيحب قناة 24 ساعة مع طفلك. وأيسل بنت شطورة ومجتهدة وبتحب الدراسة ودايما بتحاول تكون أفضل وعندها طموح كبير وبتفرح ماما وبابا بتفوقها وبتحب قناة 24 ساعة مع طفلك. وخديجة بنت ذكية وشطورة وبتحب المذاكرة ودايما بتحاول تكون أفضل وبتسعى دايما للنجاح وبتفرح ماما وبابا بتفوقها وبتحب قناة 24 ساعة مع طفلك.
بعد ما سمعنا قصتنا الجميلة النهاردة، اوعى تكون نسيت تعمل لايك واشتراك للقناة عشان يوصلك كل الفيديوهات اللي احنا بنعملها عشانك. بعد ما سمعنا قصتنا الجميلة النهاردة، تعالوا معايا نسمع قصص أكتر في قناة 24 ساعة مع طفلك. يلا بينا!